يسعدكم جميعا وان يبارك في الجميع يا ربي. يلا خلونا بنكمل. احنا وقفنا عند ابو الان عند سالم بن سحمان ابو نايف شاعر المحاوره الجميل، الله يسعده. الله يبقيكم ويكثر خيركم ويبيض وجيهكم والجمعة الطيبة. والله اني بغيت اجيب محاوره بس المحاوره طويلة، بجيب لكم هجل ابيات مختصره وعلى المجلس اللي مثل المجلس الطيب هذا. اقول لك الحمد يا ربي على اللطف والمهال. يا سلام. لك الحمد يا ربي على اللطف والمهال. ولك الحمد يا ربي على كل ما تقضيه. لك الحمد يا ربي على كل ما تقضي. جلوسي مع الطيب لو انه على فنجان. جلوسي مع الطيب لو انه على فنجان. يساوي قعود عند رجال فيه وفيه. يساوي قعود عند رجال فيه وفيه. أدور سليم القلب يوم الرجال أشكال. أدور سليم القلب يوم الرجال أشكال. وأدور على اللي هم دنياه ما يلهي. وأدور على اللي هم دنياه ما يلهي. هذا اللي لا جيت في محله ما ضاق البال. هذا اللي لا جيت في محله ما ضاق البال. هذا اللي علومه تشرح البال وتسلية. هذا اللي علومه تشرح البال وتسلية. سلامتكم. طال عمرك. الله وجهك ابو نايف، الله يسعدك حبيب قلبي، يبارك فيك. مجلس المياه ابو محمد، يا مساء الورد، يا مساء الياسمين. يقول يا زين ابو محمد في كل احواله. الله.